السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقه جديده من برنامجكم اليومي شاف غوسات. اليوم غنقترحوا عليكم جوج الوصفات جداد. الوصفه الاولى اللي هي اوراق الكرنب معمرين، والوصفه الثانيه تحليه او ديسير بالحامض. شوفوا طريقه التحضير بعد الفاصل. اذا لتحضير الوصفه الاولى اللي هي اوراق الكرنب معمرين بالكفته، فكنحتاجوا هنايا الكفته. عندي اوراق الكرنب اللي خديتهم وسلقتهم تقريبا واحد في الماء المغلى المملح تقريبا واحد 2 ديال الدقائق لا اكثر. عندي هنايا كاس ديال الرز اللي هو مسلوق. عندي صلصه الطماطم، هنايا انا اختاريت صلصه الطماطم اللي ودرت فيها شويه ديال الشامبينيون الفطر. ممكن انكم ديروا صلصه الطماطم اللي هي عاديه ديالنا العاديه. عندي هنايا تقريبا واحد 50 غرام ديال الزبيب. عندي هنايا العطريه ديال الكفته، هو خليط ديال العطريه اللي كيتباع في المحلات التجاريه الكبرى. خليط ديال العطريه ديال الكفته. ممكن اننا الا ما عندناش نديروا العطريه ديالنا، غادي نديروا مع الكفته نديروا معها الفلفل الحمراء ونديروا معها الكمون الملح والابزار. هنايا عندي الابزار وعندي هنايا الملح. اذا اول حاجه غادي نديروا هي اننا غادي ناخذوا هاد الكفته وغادي نخلطوها مع العطريه ديالها ومع هاد المكونات اللي كتمشي معها. إذن غادي ناخذوا الكفته، ناخذ القياس، غادي نضيف عليها الزبيب وغادي نضيف الرز. هاد الاكله هادي هي معروفه عند الاتراك وعند اليونانيين، هي اللي كيسميوها دولما. فهي كتكون يعني الاوراق ديال الكرنب اللي معمرين. ممكن هما كيديروا حتى الاوراق ديال العنب حتى هما كيعمروهم بنفس الطريقه، الا ان هذه حنا غادي ندخلوها الفران مع صلصه الطماطم. هما بالنسبه لهم اوراق العنب فهما كيديروهم وكيستفوهم في واحد الطنجره وكيديروا معاه الماء المغلى وكيديروا فوق هذاك كيستفوهم بواحد الطريقه دائريه ويكونوا لاصقين وحده حدا وحده باش ما كيتحلوش وما كيطلعوش. وكنديروا فوق منهم واحد الطبسيل او شي حاجه اللي كتكون ثقيله باش ما كتخليهمش يطلعوا. اذا غادي نضيفوا العطريه. حنا قلنا العطريه ديال الكفته، اذا ضفت الابزار وضفت الملح. فاذا هاد كيف ما ذكرت لكم سابقا هاد الاكله هذه كنسميوها دولما، وهي كيف ما قلت لكم فهي كيديروها الاتراك بزاف وكيديروها حتى اليونانيين. كيف ما قلت لكم هاد الحشوه هذه فهي كتصلح النفس يعني الاوراق العنب مع الصلصه، او الا بغينا عفوا مع اوراق الكرنب مع الصلصه، او الا بغينا كيف ما قلت لكم الطريقه الاخرى اللي هي ديال الاوراق العنب. اذا غادي نخلطوا هاد الحشوه ديالنا حتى تجانس لينا جميع المكونات. وعاد غادي نبداو نديروا واحد الصبيعات ونديروهم في وسط ورقه الكرنب. اذا ورقه الكرنب كيف ما قلنا ما نفوتوش فيها واحد 2 دقائق باش تبقى واخا هكاك شاده لينا وتبقى اللون محافظه على اللون ديالها. حنا ما بغيناش هذاك اللون يكون يبدا يبهات لينا، يبقى اللون ديالها مزيان شاد اللون الاخضر. كتجي لذيذه هاد الاكله هذه. كيف ما قلت لكم الا ما عندناش هاد العطريه اللي هي مجموعه ديال التوابل ديال الكفته، غادي نضيفوا التوابل اللي كتمشي مع الكفته ديالنا العاديه، كمون، بابريكا او التحميره، الملح، الابزار. الا بغيتوا شويه ديال السودانيه حتى هي باش كتلذذ وتبنن. صافي اذا ها هي واجده عندنا. اذا غادي ناخذ بحال هكا وغادي نبدا ناخذ واحد الصبيع بحال هكا، صبيعات. وغادي ندورهم بحال هكا، بحال اللي غادي نصاوبوا السيجار ديالنا، ونمشيو بنفس الطريقه بالنسبه لكاع الوريقات ديالنا. من بعد غادي نديروها مع صلصه الطماطم في المول اللي كيمشي للفران. اكله صحيه متكامله كيف ما كتشوفوا، فهي فيها يعني الخضر الورقيه، فيها الكفته، فيها الرز اللي هو يعني نشويات، وصلصه الطماطم اللي غادي تمشي معاها.
كنبقاو غاديين بنفس الطريقه. ممكن تختاروا حتى يعني الكرنب اللي هو اللون ديالو الموف حتى هو كيمشي. الكرنب اللي هو الاوراق ديالو اللي كتكون حرشه كيكون هذاك مزيان بزاف وسهل اكثر، حيت كيكون سهل اننا نحيدوا ليه دوك الوريقات ديالو. هكا كنبقاو غاديين بنفس الطريقه مع كاع الاوراق ديالنا. انا خديت حيت الورق كانوا كبار، انا خديتهم و يعني خليتهم صغيورين، قطعتهم على جوج. ودائما نحيدوا داك الفاصل اللي كاين ما بينهم، ديك لابارتي اللي هي او كتكون قاصحه، هذيك نحيدوها. ومن بعد كندخلوه للفران تقريبا واحد نص ساعه حتى ل 45 دقيقه حتى كطيب لينا الكفته ديالنا. غادي ناخذ واحد الموس وغادي نحيد منه هذه، لان هذه باقا قاصحه. انا غادي نكمل هاد التعمار ديال الاوراق ديالي ونتلاقاو بعد قليل باش تتمه الوصفه. اذا من بعد ما كملت اوراق الكرنب ديالي وعمرتهم، اذا غادي نكملوا تتمه الوصفه. غادي ناخذوا الصلصه ديالنا وغادي نرصوهم فوق هاد الصلصه بهذه الطريقه هذه. ومن بعد غادي ندخلوهم للفران حتى غادي يطيبوا لينا كيف ما قلنا تقريبا واحد المده ديال ما بين واحد نص ساعه حتى ل 45 دقيقه، الوقت اللي الكفته ديالنا غادي تكون طابت. انا سخنت الفران على درجه الحراره اللي هي 180. ونتلاقاو بعد قليل باش تقديم الوصفه الثانيه. لتحضير الوصفه الثانيه هي تحليه او ديسير بالحامض، فكنحتاجو هنايا عندي كاس ديال الحليب تقريبا واحد 20 سنتيلتر ديال الحليب و20 سنتيلتر ديال الكريمه. عندي هنايا ساشي او خنيشه ديال الفاني، الحامض اللي هو مقشر القشره ديالو محكوكه، عندي جوج ديال الاصفر ديال البيض، السكر سنيده، وعندي جوج البيضات اللي هما كاملين. هنا تقريبا عندي 75 غرام ديال السكر سنيده. اذا اول حاجه غادي نديرو هي اننا غادي نسخنوا واحد الكاسرونه ديالنا وغادي ناخذوا هاد الكريمه مع الحليب وغادي نخليوهم حتى يغلاو. يلا يبغيو يغلاو لينا نحسوا بهم صافي سخنوا وغادي يبداو يغلاو، وغادي نضيفوا عليهم هذا الخليط هذا اللي حنا غادي ناخذوه ونضربوه شويه في هذا الاناء. اذا غادي ناخذوا السنيده، غادي نضيفوا معها جوج البيضات اللي هما كاملين مع جوج ديال الاصفر ديال البيض. اذا غادي ناخذ واحد، غادي نضيف هاد السكر اللي هو فاني، سكر فاني، وغادي نبدا نخلط. غادي نخلطوه حتى يتجانسوا جميع العناصر ويبدا نحسوا بهذاك اللون ديال البيض، البيض بدا كيتغير لينا. كيف ما شفتوا فهو كيبدا كيبيض. صافي غادي نضيفوا القشره ديال الحامض وغادي نخلطوا. صافي دابا غادي نشوفوا الحليب ديالنا كيف ما قلنا فهو يبدا فقط انه يبدا يغلي، وغادي نضيفوا عليه هذا الخليط هذا
باقي واحد شويه. من بعد غادي نديروه هاد الديسير ديالنا او التحليه، غادي نديروها في دي غامكان صغار، غادي نديروهم في واحد المول، غادي نديرو معاه الماء اللي هو غادي يكون بحال غادي يطيبوا لنا في حمام مريم في بان ماغي، وغادي نخليهم مده تقريبا واحد الساعه على درجه الحراره مهيله اللي هي 130 درجه الحراره باش يطيبوا لنا على خاطرهم، وعاد كيوليو بحال ان فلان ما كيكونوا لذاذ بزاف. يعني كنصحكم انكم تجربوهم، كيجيو لذاذ بزاف. اذا ها هو قرب يغلى لينا، كنحس به بدا كيدير هذوك، بدا كيطلع، بدا كيحاول يطلع، وغادي نبداو نضيفو. ها هو بدا كتطلع ديك الغليه. صافي هادشي اللي بغيت انايا. غادي ناخذ هاد الكاسرونه ديالي وغادي نضيف فيها الخليط. وغادي نبدا نخلط مزيان حتى غادي تجانس ليا جميع المكونات. صافي هذا الشيء اللي بغيت. الا شفتوا فهو ما كيحتاجش بزاف ديال الخدمه. هاد الديسير هذا كيف ما كتشوفوا فهو سهل بسيط، فقط غادي يبغي واحد الساعه ديال الطبخ او ساعه ديال الفران اللي غادي نديروه في الفران. اذا غادي ناخذوا لي غامكان ديالنا اللي قلنا، غادي ناخذوا بحال هكا نعمروهم. هذيك النكهه الحامض كتجي زوينه بزاف، كتعطي واحد المذاق. غادي ناخذ الماء كيف ما قلت لكم، وغادي نديروه في هذا المول هذا، وغادي نخليه كيطيب لمده ساعه. كيف ما قلت لكم حنا سخنا الفران على درجه الحراره اللي هي 130 تقريبا ساعه وهو غادي يطيب. مني غادي يخرج من الفران غيخرج عاقد فحال ان فلان، ولكن ماشي قاصح بزاف، ولكن كيكون طري وحتى في المذاق كيكون لذيذ بزاف. لأننا غادي ندخلو الفران ونتلاقاو بعد قليل باش التقديم النهائي الاطباق ديالنا بجوج. وصلنا لنهايه الحلقه ديالنا ديال اليوم حضرنا لكم جوج الاطباق جداد. الطبق الاول اللي كان اوراق الكرنب معمرين بالكفته، كيف ما شفتوا حنا دخلناهم للفران لمده ديال 45 دقيقه. والطبق الثاني او التحليه كانت اللي هي ديسير بالحامض، دخلناه حتى هو للفران على درجه الحراره اللي هي 130 على حمام مريم لمده ساعه، ومن بعد مني خرجناه خليناه حتى برد، عاد دخلناه الثلاجه تقريبا واحد نص ساعه او ساعه باش يبرد لينا مزيان، عاد نقدموه بالصحه والراحه. كنتمنى ان هذه الوصفات تكون نالت اعجابكم وانكم تحاولوا تجربوها، ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقه القادمه.